اليوم حنرجع ننقسم لفريقين لنعمل اقوى تحدي على القناة، ال lunch box الصحي ضد ال lunch box ال candies. حنشوف مين حيطلع له lunch box الاحلام، لانه في lunch box حيكون كله candies واشياء مضرة، بالمقابل حيكون في lunch box صحي يحبوه كل الاطفال. فخلينا نشوف اي فريق حيحصل على اي lunch box، وانتم لازم تصوتوا لنا باخر الفيديو مين اللي ربح. okay، وهلا جبناهم من المدرسة ورايحين على المول، بس قبل ما نشتري عدة ال lunch box، قال شو بدهم؟ شو بدك، وين بدك تروحي بيرلا؟ ماكدونالدز. ما شاء الله جوعانين، طالعين من المدرسة في جوع. تعالي هون، وين رايحة؟ تعالي هون، لا شوي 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 تقعي. بيرلا ليش لابسة جاكيت؟ انت وامك؟ يا الله. لابسة جاكيتي البرد معناتها. بريدة كثير، ماسكة الخرطوم. خذوا لها screenshot وفرجوها اياها على الانستغرام. اول شيء لازم نحدد الفريقين، رولا بدك ميلا ولا بيرلا معي؟ لا ما تخليني انا اختار. انت ما تختاري؟ هن يختاروا. okay انا بابا. okay روحي مع ماما، نحن حنفوز. هلا بعد ما تحددوا الفريقين حنحدد مين اللي حياخذ ال lunch box الصحي و lunch box ال candies. حنحط اصابعنا هون، ميلا وبيرلا حيحطوا، اللي حيفوز حياخذ ال candies. يلا. اوه انتوا ال lunch box، lunch box ال candies. يعني انتوا اسوأ lunch box بالعالم، حيكون كثير سيء. بيرلا يلا دوري على شغلات ما healthy، يلا شيء مو صحي. شو هاد؟ ew. Can I eat it all? يلا French fries. ايه والله فكرة حلوة، وين لقيتيهم؟ بدنا كمان بيتزا. Do you want pizza? وكولا. It's this. Put this in the I'm so excited to eat it. I have the best lunch box in the world. Rina. Look at me now, so savage. 빛이 나 언제나 지갑. وجيتكم اليوم مع brand بيجامات كتير حلوة اسمها أوسيلي، اكتشفتها من جديد على SHEIN، brand بتجنن. واليوم لابسة من عندهم هاي البيجامة يلي لونها بني، من كتر ما حلوة هي البيجامة جبت منها كل الألوان، عندي منها زهري وأسود، وهلأ من جديد جبت البني. فال brand متخصصة بس بالبيجامات وال underwear، بتلاقوا عندهم كل شي بيخطر على بالكم. هلا رح اورجيكم شو اخترت من عندهم. اول شي اخذت هذا الكيمون الاسود، انتو شو بتسموه ببلدكم؟ بيجي قطن وكتير قماشته حلوة، وهون عند الاكمام بيجي عنده هذا الموديل كتير كتير حلو. وكمان اخترت كيمون تاني باللون الزهري لانه كتير حبيت القطع تبعهم، كتير حسيتهم مريحين، فاخذت اثنين، واحد اسود وواحد زهري، طبعا الاثنين معهم حزام مشان تربطوهم وهيك. كمان بما انه ال brand متخصصة بكل شيء للبيت، عندهم كمان قمصان النوم او القمصان اللي بتنلبس بالبيت، فاخذت اثنين، واحد باللون الابيض، شوفوا قديش حلو، بتحسوه خرج طلعه يعني عن جد هيك مع حزام بصير للطلعه، كتير كتير حلو ومبين مريح يعني. وهذا الثاني اخذته باللون الاسود، كمان حلو كتير. كمان انا هالفترة كتير حابة اللون البني وتدرجاته، فاخذت بيجامة تانية بتدرجات البني، بس هذا البني على بيج. هاي البيجامة بتجي شورت مو بنطلون، فكتير حلوة وقماشتها كتير حلوة كمان. وكمان اخذت بيجامة باللون الوردي، شوفوا قديش cute وحلوة، وهي البلوزة تبعها كمان كتير كتير بتجي حلوة. طبعا كالعادة جبت لكم كود خصم رح يطلع هون على الشاشة، بيخصم لكم خصم كتير حلو، لا تنسوا تستخدموه وانتم عم تتسوقوا من brand اوسيلي لحتى تستفيدوا من الخصومات. ومثل ما شايفين ميلا زعلت كثير لما شافت اختها عم تختار ال candies، بس الصدمة باخر الفيديو لما نشوف مين حيزعل بالاخير. Let's make it loud. 오늘 밤에 미쳐 돌아가. Rhythm 위에 춤춰 걷지 말고 follow. Let me hear you say. 이건 warning sign. 거침없이 더 올라가. 내 머릿속에 deep. 못한 내 face. 세상에 날 원해 crown on my head. 나 보면 모두 다 wow wow wow. Flash camera 다 click click pow. 내 vibe 마치 gold. 춤추듯 걸어 심판. ميلا، شو رايك بالاشياء اللي جبتيها اليوم؟ متحمسة كتير. متحمسة كثير. ورجينا شو جبتي يلا. Okay، هذا شيء مثل المندراين او مثل اليوسفي، بس شيء غريب. لبن. هاي لبن مع honey. لبن مع عسل. هاي carrots. Carrots ومانجو. برندان. مرندان. آه. بردقان. برتقال برتقال. تعي تعي انت، تعي. تحدي انا وانتي، انا تحدي ال candies. قومي. هاي مكيفة، هاي مكيفة على الشيء اللي جابته. Apple juice وهيك شيء. اليوم يا جماعة يوم الأحلام بالنسبة لبيرلا، لأنه رح تسوي lunch box بكل الأكلات اللي بتحبهم. شوفوا قديش شايفة حالها. اصلا حتخسروا لانه ال lunch box المو صحي دائما فاشل. لا، حنربح اليوم. بس نخلص لازم يكون في حكم عادل بيناتنا اللي هو شينا، بس كمان الجمهور حيكون حكم. انتوا كمان حتكتبوا حتصوتوا. بالتعليقات اي lunch box احسن. Okay، شو جبتي لنا بيرلا؟ ورجيني. Hot dog, like when we eat it. ايه والله شعر، لانه شوف مرسوم عليها هيك. Oh my God، شينا بالفيديو. بتسوي بتقول في شيء ثاني بالفيديو. ايه، بنقول لها حكيت شينا. كمان في عنا jelly cola. هاي شو؟ جيلي لالا كولا only. Only cola. Burger, French fries, a pizza, gummy, M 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 M's, chocolate, burger, gummy worms. تعرفها كلهم، تعرفها. حفظنتهم اكثر من اسمها. هاي Chocolate. كمان شوكليت. همسة. جاهزة تشوفيها؟ ايه. يو. شوفوا يا جماعة أقوى hot dog حتشوفوها بحياتكم. فيها خبز وخس، hot dog حقيقي. وهي عن جد بتحسوها French fries. ومع صوص. شوفوا. مع كاتشب ومايو. شوفوا شو بيجي معها، مع مايونيز ومع كاتشب. هن مو مايونيز وكاتشب، هن عبارة عن powder sour و sauce. يعني صوص هاي sour. مانا جلي، هاي بتصير حامضة، حلويات حامضة هاي. يلا بيرلا يلا، شو بنحط؟ اعطينا. انا بدي ساعدكم، لحظة لحظة. هون شوفوا بنحط hot dog، والله مكان ايه والله. مناسب. يلا تعي مساحة نحط ال hot مناسبة. dog اول. هي ما حتعملي لها بال lunch box ساندويتش، وجبة بتشبع هيك؟ كله candies. هاي hot dog حسام، hot dog. وهلا حنحط بيتزا. ميزة ال lunch box تبعنا انه هو صح candies، بس كله اكلات حقيقية. صحية. صحية، بيتزا و hot dog وبطاطا. الماما بياكلوا اكل صحي، شو رايك هالحكي؟ لا، كله مارشميلو. ايه، كله مو صحي. لا هذا صحي. كله بيتزا مقرف مدمر. بطاطا و hot dog صح. بيتزا، ايه بيتزا مع مارشميلو. ايه. لا عم تحكي بكل ثقة كمان. عنا خس، tomato وخبز برجر. كولا كولا. كولا، okay كولا. والله اكثر فيديو بتتحمس فيه بل. والله هذا ال lunch box ما عذبكم بليرة، بكل سهولة عملوه. كولا. اوه في اثنين. يعني وحدة لميلا. No. No. Can I eat it when we're done putting? لا بدك تاخذيه معك على المدرسة هاد. لا. ايه بدنا ناخذه على المدرسة. Not allowed. It's not allowed. A lot. ها؟ لكن ليش عم تعملي هيك lunch box اذا not allowed؟ ليش ما ليش ما هو مسموح بالمدرسة؟ لأنه that's sugar. قولوا لنا انتم اذا بتسترجوا تاخذوا معكم هيك lunch box على المدرسة. لسه ما خلصنا، عندنا لسه كثير اكلات بدنا يلا كمل. نعميهم. الله يسامحك. Can I eat all the lunch box when we're done? كله بدك تاكليه؟ Okay، اليوم هذا ال lunch box لإلك. Yay! جبنا ال lunch box الثاني الصغير اللي انا بحط لها فيه السندوتشات، وحنعبي فيه كل هدول، كل هدول. كلها M&M. Mix it. والله اطيب lunch box. كثير صحي وظريف. يحلموا فيه كل الاطفال هذا ال lunch box، كثير صحي وظريف لانه عندنا برجر، عنا كولا، عنا french fries، عنا hot dog وبيتزا، يعني كله اكل صحي، ما فيه candies ابدا ابدا ابدا. والله بقتلك لو تقولي هيك تاثري على الناس، الناس بدها تصوت صح. ايه هلا شوفوا شلون حيصوتوا لنا نحن. وهون حطينا سلطة، سلطة ال M&M's مع ال Maltesers. حتى هي ضحكت. فيها كثير الوان وحياه ومشبعه وكثير رهيبة، رح تحبوها اكيد اكيد، ومغذيه. تناسب اطفالكم كل الاعمار، كل الاطفال والاعمار. برافو عليكم. ومشروب بيرلا المفضل الكولا، هي اختارته بنفسها من السوبر ماركت. اشربوه قبل النوم، كثير مفيد هذا. ايه. ينيمكم بطل مثل الحليب. فهذا هو ال lunch box رقم 1، وبهالاثناء انا وميلا حنبلش بال lunch box تبعنا. جاهزة؟ Let's go. شوفوا يا جماعة، لازم يربح فريقنا اليوم، لذلك جبنا الوان مختارة بعناية. منا lunch box فيه حياة، ليش؟ لأنه ال lunch box تبعهم مثل ما شفتوا طلع كثير فيه الوان، وهي مصيبة. طبعا الاكلات الصحية اللي بيسمع بفكر شيء ممل وما طيب، بس شوفوا قديش العلب اشكالها حلوة و cute وبيشتهي الواحد ياكل منها، عن جد بتحسوها candy مو فواكه. حبيبتي كم وحدة بدك تاخذي على المدرسة؟ Four. خلينا okay four. عرفتوا شو هي بالاول؟ ما قلنا لكم شو هاي، هاي نوع من انواع المندراين، بالهولندي مندراين. سألت ChatGPT. شيء اسيوي. ايه شيء اسيوي. شوف اسمها crispy honey. خلينا نسأل شينا. شينا لازم تكوني بتعرفيها. Do you know this one? It looks like Asian food. It's the first time you see? Yeah. Okay, ما عرفتها شينا because we don't know also. Not from طلعت Philippines. Not from Philippines. أنا قلت والله بتعرفها، هلا شينا هي حتنقذنا. Okay عمكم ChatGPT قال هاي فاكهة صينية وبتتاكل بقشرة، اسمها كومكورات. كومكورات. انا مستحيل اكلها بس بقشرة. تشبه اليوسفي، هو قال حمضية. ايه حمضيات. دوقها لنشوف. والله بدك تدوقها. لا تحدي إلك، يلا بسرعة بسرعة. طيبة. ورجينا قلبها مثل البرتقال. قلبها مثل البرتقال، طعمها حامض وحلو بنفس الوقت. والله شهيتني اجربها. طيبة؟ عسل، طعمة عسل. والله بسبب هالتحدي يا جماعة اكتشفنا نوع فاكهة جديد. ميلا عم بتقول انه بتشبه الاجاص والعسل. تعالوا نشوف. شعور غريب اول ما بتاكليها تقولي عم باكل قشر برتقال. القشرة كتير حامضة بس من جوا حلوة. Wow. يمكن لولا القشرة اطيب. ما هو هذا ال combination هذا مع بعضهم طيبين. لا هي ما بتحب القشرة الفواكه. لحالها ما طيبة القشرة، بس القلب طيب. وهلا تفاح، التفاح ميلا الصغير اللي هو هذا بتعشقه. هو هذا اصلا يفضل ما يتقطع يعني. ايه هذا هيك تاكلوه هيك لقمة وحدة. هلا جزر بقوي النظر، كله جزر. هلا فراولة، blueberry، أكلة ميلا المفضلة. أنا ما بحبه هذا الاختراع، ما بحبه، ما بحبه والله، ما بحبه، ما بحبه أبدا، ما بحب أحطه بدمي، ما بعرف ليه، بس هيك أنا عاداتي. هلا بنحط لبن. هلا منزين. No. Okay وهلا خلصنا ال lunch box بعد عذاب وتقطيع. نحن كثير تعذبنا بال lunch box تبعنا، هن كله جاهز، فتحوا يحطوا، هذا مو عدل. هيك ال lunch box الذكي. الذكي؟ الذكي والطيب والصحي. هذا العملي، هذا الناس اللي بيشتغلوا واللي بيداوموا وهيك على السريع. رح طاقتي. خلصت لنا الفواكه. هذا بده يكفي اليوم وبكره لازم ناخذه معنا على المدرسة على يومين. والله حلو ال lunch box اللي عملتيه يا ميلا، كثير ملون وحلو. الوانه حلوة صح؟ كثير حبيته ومشتهيه اكل تبعيتك. انا مشتهي اكل تبعيتي. يا تهان. بمزح. حبيتي تبعك صح؟ ايه. Okay العبرة يا جماعة اللي بتاخذوها من هذا الفيديو انه شوفوا قديش بيرلا عملت هذا ال lunch box وقديش انبسطت فيه، وبالاخر قاعدة عم تاكل فواكه. فالانسان بيرجع لطبيعته طبعا وللطبيعة، للفطرة، للفطرة، وللشيء الصحي اللي هو الصح. اليوم الفيديو حبينا نعملكم اياه مو من شان شيء، حنورجيكم انه الاطفال طبعا بيحبوا الفواكه والاشياء الصحية. طبعا اذا ربيتهم على الفواكه. نسألهم نخيرهم، شوفوا كيف حينقوا هاد. اول شيء اي lunch box احلى برايك، هاد ولا هاد؟ هاد. صح. طيب اي واحد تختاري تاكليه هلا؟ هاد. برافو. هنا lunch box احلى. طبعا حتصوت لحالك. طب اي واحد بدك تاكليه هلا؟ هي سيئة، هي سيئة، طالعونا اياها مرة. مرة حنخليها تاكل هالكمية، بدي اخليها بس لتشوف العواقب. هلا شوف، هلا شوف الدرس اللي حنتعلمه اليوم. لحظة، بدنا نسأل الحكم شينا. You are the judge. You are the judge for today video. We have candy lunch box and healthy lunch box. Which one you choose and you think it's more delicious? شوف هي شو بتعمل. No, wait. ما بصير. عم تغش بيلا، عم تغش. عم بتسويها lunch box. ايه. Healthy. Healthy. والله برافو. ميلا ربحت. شينا ليش choose healthy؟ We always eat healthy food. أنا بدي صوت لبيلا. وأنا بدي صوت لميلا. يعني هلا صوتكم انتم النهائي يا جماعة، شينا كمان، بس انتم كمان صوتكم المؤثر. يلا بدنا ناكل. بدكم تاكلوا. بدهم ياكلوا خلص. ورجينا شو بتعملي. ميلا بتعرف شلون تضحك بيلا إذا زعلت. يلا ورجينا شلون. إذا بكيتي أنت مين بده يضحكك؟ أنا؟ شو بتعملي لورجينا؟ لا إذا بكيت. ماما بطني بوجعني. تعي يا ماما. شو صار فيكي؟ شفتي شلون اللي بياكل candies كل هالقد هيك بيصير فيه؟ شفتي ليش أنا ما بخليكي تاكلي ال candies كتير؟ أنا آسفة، بطني كتير بيوجعني. تعي تعي لشوف، تعي يلا تعي تشطحي نروح على الدكتور. يلا ماما مرضانة، ساعدوني. انتي مو بس مرضانة، شوفي بطون شلون صار كبير لأنه بتاكلي candies بس. وهلا الدكتور رح يجي ويقول ما بقى بصير تاكل candies. كمان ما بقى آكل candies، بدي آكل healthy food. Healthy food مثل ميلا يعني، ما بقى نعمل candies أبدا. وهي ميلا بعد ما خلصت الاكل وال lunch box تبعها طلعت تلعب مع سنو ومع براوني. Say my name, groovy 한 걸음걸이 거울 앞에서 هرب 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 الازعر، هرب الازعر. يلا اطلع اطلع. شوف شوف جبت لها اكلته المفضلة، اكلتك المفضلة، خذ يا سنو. هلا رضي عليكي. خذ خذ، كثير اطيب اكلة عنده. يي شوفوا اسمعوا صوت القرش، ما شاء الله عليه. الصغير كبر على فكرة، براوني، براوني صارت أكبر. هنا هنا براوني، هنا بيشبه الهامستر. I'm gonna put her like in her shoulder. يلا بده يروح يتخبى وياكل، هذا اللي بيحب يعمله. خدون ميلا.